السلام عليكم. كيف ما شفتوا الضجة اللي دارها داك الفيلم ديال زين اللي فيك، داك الشوهه، داك الحوتاله، داك ما عرفتش، داك الزبل ديال المغرب ديال نبيل عيوش، وديك الساقطه اللي ما عرفتش الزبالة احسن منها. اي حاجة في هاد الدنيا نابيه هي احسن من ديك لبنى ابيضار. وانا كمغربيه حره كنغير على بلادي وبغاه يزيد للقدام. حنا عارفين بلي بلادنا فيه الفساد، عارفين الواقع ديالنا، عارفين بزاف ديال الحوايج، عارفين المجتمع ما كيرحمش، عارفين كلشي، ولكن ماشي لدرجة ان مسخه بحال هذيك وحمار بحال نبيل عيوش يمشي يمثلونا ويهزوا الواقع ديالنا يحطوه في اوروبا وفي الخارج، وكيحاولوا انهم يزيدوا يستقطبوا السياحة الجنسية في المغرب. كما قلت انا كمغربيه حره ما كيشرفنيش لبنى ابيضار تمثلني. كنتمنى ان هذا الفيلم يتقاطع، وهاد نبيل عيوش يتقاطع، وهاد لبنى.